بحلقة طوني خليفة هالأسبوع مات. حسيت إنه روحي عم تطلع. ووعي لقي حاله بالتابوت. طلعونا من البراد حطونا بالتابوت، صرت أنا خبط بالتابوت. القصة كاملة التنين، طوني خليفة، 2 9:30 المساء على الجديد.